الخلاصه في فلوس زيزو عند نادي الزمالك. طبعا احنا عارفين ان زيزو بيقول ان هو 82 مليون، ونادي الزمالك بيقول لك ملهوش وكمان عليه 10 مليون. وقصه ان هو مضى للنادي الاهلي في الوقت الغير قانوني طلع فنكوش ومفيش ادنى دليل، مجرد وهم. كل سنه وانتم طيبين. واحد من الاسباب اللي خلى زيزو يمشي من نادي الزمالك ان له فلوس، فاكيد مش هيصدقكم في اي مطالبات ماليه او التزامات ماليه قادمه. معلش معلش، سوابقكم وحشه. فايه؟ فزيزو قدم لاتحاد الكوره لجنه التحقيق انه ليه فلوس. نادي الزمالك مره يقول لك وصولات اهي تطلع بتاعت العقد القديم، لا ده زيزو اصلا ملوش فلوس وعليه فلوس عشان احنا عاقبناه. طب فين لائحه العقوبات اللي بتعاقبوا عليها زيزو؟ لا يا باشا، لائحه عقوبات ايه؟ كل سنه وانت طيب، هي ناس بتاعت لوائح بس. ما علينا، زيزو مش هيسيب قرش. عشان تبقوا فاهمين في الموضوع ده، الجعان مين؟ الجعان اللي عايز ياكل حقوق اللعيبه كالعاده. هو اللي بيحصل ده من تسويف وشهر ورا شهر وهم معهمش اوراق، وزيزو هيطلع بفلوسه ان شاء الله. مش اول مره، دايما نادي الزمالك كل لعيب سواء اجنبي او محلي بيطلب فلوسه من الزمالك يعملوا نفس العمله. عرفتوا بقى مين الجعان في القصه دي؟ خلص الكلام. أدبهم يا زيزو، وحق كهربا زمان. سلام.